السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا دون سيت نوفيل فيديو من سلسله الامومه، وفي الجزء الثاني من لوازم الرضاعه. تكونوا سيغمون شفتوا الجزء الاول اللي هضرنا فيه على شفاط الصدر اولا مضخه الصدر يعني التيغلي، وشفنا النتيجه ديالو كيفاش كيتستعمل، وحتى بعض النصائح اللي تقسمت معكم من الحياه ديالي الشخصيه. في هذا الجزء هذا غادي يكون تتمه ديال الفيديو الاول. الوغ كيف ما قلت لكم باش ما نطولش عليكم غادي نقسم لكم لعده اجزاء باش تشوفوا المعلومات، حيت فاش كيكون الفيديو طويل بزاف كاين اللي ما كتكملوش للاخر. دونك من الاحسن باش تشوفوا المعلومات كاملين. وفي هذا الجزء ان شاء الله غادي نهضروا على واحد المعدات اولا على واحد اللوازم اللي خاصنا يكونوا عندنا فاش نكونوا خدامين، يعني خصوصا بالنسبه للام اللي غادي تدي معاها تيغليغ ديالها تيغلي ديالها للخدمه، واللي غادي تحتاجهم بحال البوماده ديال لي كروفاس، بحال لي كوسيني طاليتمون. المهم غادي تشوفوا معايا الديتاي كامل في الفيديو. قبل ما نبداو عطيونا لايك للفيديو واشتركوا في القناه. دونك هنايا في هاد لابواط غادي تلقاو لي ساشي ديال الكونسيرفاسيون ديال الحليب. مثلا غادي تلقاو هادي واحد لو ساشي، هذا واحد لو ساشي كيدار في الميكرو اوند، يعني فاش من مور ما كتسالي بالتيغلي ديالك وبالبيبغون ديالك كديري فيه هنايا شويه د الماء، كديري فيه الماتيريال اللي استعملتي وكتدخليه الميكرو اوند كيكون سخون باش كيتعقم. انا صراحه عمرني ما استعملته، كنت كنعقم بطريقه تقليديه ولا الا بغينا نقولوا عاديه. سينو كنت كندير لي كومبريمي، هذوك لي كومبريمي اللي كيعقموا، اولا كانت عندي لاباري ديال التعقيم واخا ما كنتش كنستعملها بزاف. وغادي تلقاو فيه اوسي هادو لي كوسان داليتمون. دونك لي كوسان داليتمون انا نوريكم كيفاش دايرين. فوالا كيكونوا دايرين بحال هكا، كتكون فيهم هادي باش كيلصقوا سوا ديزون على لي سوتيان غورج، سينو تقدروا ما تحلوهمش. وكيكونوا بحال هكا مطويين، يعني فاش كتحلوا هادي كتلقاو فيها جوج. هنايا شحال كاتبين ربعة انديفيدويل، يعني 4 ديال هادو. دونك هادو كينفعوا بزاف. وكنت انا خديت حتى وحدين ديال التوب، انا نوريهم لكم دايرين بحال هكا. فوالا هادو ديال التوب، هادو زعما كيتعاودوا يتصبنوا. دونك كتكون الباكيه فيها 3. انا نوريها لكم. هادو صراحه ما استعملتهمش، انا غنقول لكم علاش. دونك كيكون هاد لو ساشي هذا باش كتقدوا تصبنوهم، وكيكونوا بحال هكا 3 ديال لي بير. هادو عمرني ما استعملتهم، استعملت مره واحده وحدين وصافي ما جاونيش براتيك. نقول لكم علاش، حيت هاد لي كوسيني خاصهم يتبدلوا في الماء يفزقوا، ما خاصهمش يبقاو فازقين، سينو يقدروا يديروا لكم يسببوا لكم ان شامبينيون الله يحفظ. وقعت لواحد لاكوليك ديالي كانت خدامه معايا، واحد السيده اللي وقعت لها هاد القضيه بسبب هاد لي كوسيني فاش كتفزق، خصوصا يعني بالنسبه للعيالات اللي غادي يكونوا خدامين كيخدموا ساعات طويله. دونك ما كيردعوش، سي نورمال كيكونوا دي فويت حيت الحليب كيفات تبارك الله. دونك كيبداو هادو كيفزقوا. هذه الا فزقت بزاف خاصكم تحيدوها، ما تقولوش غندوز بها النهار كامل، ديما يكونوا عندكم لي غوشونج. الا كنتو كتحلبوا ريغوليرمون، يعني لو تيراج راه خصو يكون كل ساعتين اولا كل ساعتين ونص. ودابا تقريبا راه جميع الشركات سوا كيخصصوا واحد لاصال تسميوها لاصال داليتمون، اللي كيقدروا لي مامون يمشيو يتيغيو فيها الولاد ديالهم، كتكون فيها تليليجا. صور كيكونوا عندهم دي بيرو، يعني كتكون لا مامون عندها البيرو ديالها. واخا يكون اوبن سبيس تقدر دير غير شي دراقه ولا هذاك لو طابليي داليتمون، مي ضروري خاصك تحلبي. سورتو فاش كتكون لا ريبريز، يعني كتكوني خديتي الكونجي د ماتيرنيتي ديال 3 شهور و10 ايام اولا كاع ديال 6 شهور، داك لو ديبي خاص ضروري تحلبيه ريغوليرمون. مع الوقت الصراحه كينقص شويه،
كنقصوا شويه لا فريكونس، ولكن في الاول ضروري بريميرمون باش ما تنقصلكش اللاكتاسيون ديالك، باش ما تكونش اون بيس دو لاكتاسيون، ما ينقصش لك الحليب. ودوزيامون باش كتجمعي واحد لا كونسيتي د الحليب اللي كتكون مهمه، او لو لوندومان كتقدري تخلي واحد دو بيبرون اولا كاع غير ان سول بيبرون للبيبي ديالك. سينون كاينه اللي كتكونسيرفي الحليب ديالها ا لون تيرم، يعني كتبغي تخليه حتى ل 6 شهور باش دير به مثلا دي روسيت. راه الحليب ماتيرنيل كنقدروا نديروه في الحسوه، نقدروا نديروه في لاكيك، نقدروا نديروا به ياغورت، خصوصا بالنسبه للوليدات اللي عندهم حساسيه الحليب بحال لو كا ديالي انا. دونك كنت كندير ليها كلشي بلو لي ماتيرنيل. الوغ شنو غادي نحتاجو عاوتاني في هاد اللوازم ديال الرضاعه الطبيعيه؟ كاينه هاد لا بوماد. دونك هاد لا بوماد هادي حتى هي لقيتها في هاد الكيت ديال ميديلا. هذه بوماد زوينه، راها من العسل، ولكن العسل اللي معالج، دونك ما كيأذيش البيبي ونقدروا نرضعوا بها. سينو كاينه هذه حتى هي راها مشهوره ديال افنت. صراحه انا هادو ما استعملتهمش بزاف حيت كنت كنستعمل وحده اخرى هي اللي جاتني افيكاس. الوغ ابار هاد لي كريم هادو راه تقدروا ديروا بزاف ديال لي بوماد وحده اخرين اللي يقدروا يعطيوهم لكم في لا فارماسي، ولكن حذاري ثم حذاري، خص ضروري تغسلوا لسان ديالكم قبل ما تعاودوا ترضعوا. ما ترضعوش مباشره، يعني من غير هاد لي بوماد اللي كيقولوا لكم راهم مصدق عليهم وراكم تقدروا ترضعوا بهم، ما ترضعوش بشي حاجه اخرى. بالنسبه للسيدات اللي كيديروا العسل الحر حتى هو راه خصو يتغسل. العسل هو مزيان وصحي وطبيعي اي تو سكو فو فولي، ولكن راه بعض المرات الا كان حور ديال بصح كتقدر تكون فيه واحد لا بكتيري اللي كتسبب الاذى للمعدات ديال لي بيبي ديالكم. الوغ يفو فيغ اتونسيون. الوغ البنات، من بين الحوايج اللي مهمين وضروريين واللي تحتاجوهم، يعني اللوازم اللي ضروريه بالنسبه للرضاعه واللي راه تحتاجوه من الاول، هو هذا سي لو كوسان داليتمون. لو كوسان داليتمون غادي تديوه معاكم للسبيطار، غتديوه معاكم للسبيطار ولا لا كلينيك فين تولدوا. يعني من الحوايج اللي كتحتاجوهم في الاول واللي كيساعدكم باش تجلسوا مزيان وباش تشدوا البيبي ديالكم مزيان، خصوصا في الاول كيكون البيبي صغيور. دونك هذا كيعاوننا حيتاش من اهم حاجه في الرضاعه وهي لا بوزيسيون ديال الرضاعه، هي الجلسه اللي كتكونوا جالسين باش كترضعوا. الا كنا جالسين بواحد الجلسه اللي هي عوجه، يقدر يضر لنا ظهرنا، يقدر يضر لنا جبنا، وهذا الشيء من الحوايج اللي كيخلي بعض الامهات كيسمحوا فيها، كيقول لك لا الرضاعه ضراتني، الرضاعه ما لاقتلياش. الوغ خاصنا نكونوا جالسين في اون بوستور اللي هي مقاده، يكون ظهرنا مقاد، نكونوا جالسين كونفورطابلومون، نديروا مخده من هاد الجهه مخده من هنا. واللي عندها هاد لو كوسان هذا راه كينفعها بزاف، واخا هذا راه ماشي باغمي لي بروميي شوا. يعني كاين واحد لو كوسان اخر اللي احسن منه، انا نخلي لكم التصويره ديالو هنا حيت ما عنديش. هذا عاوتاني يعني هذا كيفاش كيدار على الكرش، كدوره على الكرش ديالك. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا مع هادو ديالو صغار، يعني فاش كتكون لا ماما غليظه شي شويه كيمحن ولا كيصهد. دونك لو كوسين اللي فافورابل هو هذاك اللي كيكون بحال المخده طويله وكتلوى كيف ما بغيتي. و اون بلس هذا واحد لاكسيسوار اللي كيبقى عندك، يعني من موراه كتقدري ديريه في الفراش ديال البيبي، اولا كيكون تقدري يصلح حتى مخده. مثلا انا هذا حيت جابوه ليا قبل ما نولد كنت كنعس، كنت كنديرو بحال مخده، وكان بصراحه كيريحني. دونك فوالا هادو هما المعلومات اللي نقدروا نقول لكم عليه. كاينين هادو راه لي توتوريال ديالهم راهم موجودين سور لو نت، يعني تقدروا تشوفوا شي توتوريال كيفاش كيتصاوب. الوغ البنات غادي نحبسوا لا فيديو هنايا ونكملوا في الجزء الثالث ان شاء الله. مازال غادي نهضروا على كيفاش كنغسلوا هذاك لو تويو ديال التيغلي، خصوصا اللي عنده لا مارك ميديلا، حيت هذا بصراحه هو لو سول ديفو ديالها. ومازال ما تنساوش تخليو لي الراي ديالكم في الكومونتير الا عندكم شي اسئله، وان شاء الله نتلاقاو في الجزء الثالث.